السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين، أرجو من الله أن تكونوا جميعا في أتم صحة وعافية. لو بتشوفوا القناة لأول مرة ما تنسوش الاشتراك في القناة، وده عن طريق الضغط على زر الاشتراك الأحمر. بعد كده علشان توصلكم الحلقات والوصفات بعد نزولها مباشرة فعلوا علامة الجرس. لو عجبتكم الحلقة دعما للقناة اعملوا لايك أسفل الفيديو. لو حابين تفيدوا غيركم اعملوا شير للحلقة علشان الكل يستفيد. هقدم لحضراتكم النهاردة طريقة بسيطة جدا نقدر نعالج بيها مشكلة السعال اللي هي الكحة، وعلاج الزكام الخفيف والحميات. الطريقة بسيطة جدا يا جماعة، نستخدم بيها مكون بسيط جدا موجود في جميع المنازل. قبل ما نقدم لحضراتكم الطريقة حابين نقول إنه لا يعتد بالمعلومات اللي هنقدمها في الحلقة كمرجع طبي. في حالة القلق منها المرجو من حضراتكم دائما وأبدا استشارة الطبيب. المكون اللي هنستخدمه النهارده في حلقتنا هو نخالة القمح أو الردة. عشان نعمل وصفتنا يا جماعة هناخد مقدار ملعقة صغيرة من النخالة، نبدأ نضيفها على كوب من المياه، هنغليها على النار لمدة 10 دقايق، وبعد كده نبدأ إن احنا نرفع الخليط من على النار. هيبقى بالمنظر دوت يا جماعة، وهنبدأ إن احنا نستعمله بمعدل كوب واحد في اليوم. طبعا هنسيبه لحد ما يبرد ونبدأ ان احنا نشربه. ان شاء الله بالاعتماد على الوصفة ديت هنتخلص من الزكام والسعال والحميات. حابين نقول لحضراتكم ان نخالة القمح لها فوائد عظيمة جدا يا جماعة. فيها املاح البوتاسيوم والصوديوم والمغنيسيوم والحديد والكالسيوم والفوسفور والسيليكون والكبريت. حابين نقول لحضراتكم كمان ان خبز اللي هو بيحتوي على نخالة ممتاز جدا ومفيش غنى عنه للإنسان، وهو يقدر يستفيد منه الإنسان عن طريق مضغه بشكل جيد. كمان بيحتوي الخبز دوت على كالسيوم بيحتاجه الإنسان لبناء العظام، وبيحتاج على اليود بيعمل من تعديل عمل الغدة الدرقية، وبيحتوي على السيليكون واللي بيقوي الشعر ويزيد من لمعانه. ممكن كمان نستفيد من مغلي النخالة دوت في علاج قرحة المعدة عن طريق شربه بعد إضافة معلقة من العسل ليه، أو إن إحنا ممكن نستفيد منه في علاج حالات الإسهال المزمن عن طريق إضافة معلقة من العسل ليه. أتمنى حضراتكم تكونوا استفدتم. شكرا لكم على حسن المتابعة. دمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.